بونجور تو الموند. اليوم حنديرو معاكم بيتزا كوفرت، حنديروها بلا بات فويتي. شفتوا معايا خدمنا بيتزا كوفرت، درناها بلا صوص طوماط، وريت لكم واحد الطريقه كيفاش ديروها كي تحبوا ديروها مدوره. ودرنا تاني دي ميني بيتزا كاري. هنا حنديرو بيتزا كوفرت بلا بات فويتي، راح نديرها فوري بلا كريم وفرomاج. الوغ هنا شوفوا لا كريم وفرomاج كيفاش خدمتها. هنا في الكاسونه عندي نص لتر حليب، 500 غرام تاع الحليب، نزيد لها 50 غرام تاع مايزينا. هاد لا كريم وفرomاج خدمتها ديجا معكم، درنا لي كيش بلا كريم وفرomاج. هنا ما نزيدلهاش حبابيط، الحبابيط نديرها كي ندير لي كيش باش تجيني هذيك التحميره الفوقانيه. وبيان سور في صندوق الوصف نحط لكم لو لين تاع لا فيديو اللي خدمتها لي كيش بلا كريم وفرomاج. هنا الحليب اللي قلنا 500 غرام تاع الحليب، نص لتر حليب، و50 غرام مايزينا. هنا بارد في بارده. هنا نشعل عليها الفورنو، نديرو على النار تكون متوسطه، ونقعدو نحركو بلا ما نحبسو باش ما تحرقناش المايزينا حتى نشوفوا لا كريم تاعنا تقالت. هنا كي تتقال نزيدو لها 200 غرام تاع لو فرomاج اللي تجيكم بنينه. وبيان سور نديرو لها بانسي سال، ما تكثرش بزاف الملح باسكو فيها لا كونتيتي تاع الفرomاج مليحه. هنا نحس لا كريم تاعي بدات تتقال، فوالا راني نشوفها بدات تتقال. هنا نزيد نخليها تاخذ شويه، ترفد شويه الغليه، تبقبق شويه، نخليها واحد الدقيقه هكذاك باش لا مايزينا تاعنا طيب، باش كي تاكلوا لا كريم وفرomاج ما يجيكمش لو غو تاع مايزينا في فمكم. فوالا فوالا. وهنا نطفي عليها ونحط لها لو فرomاج. انا جامي ندير لو فرomاج مع الاول، توجور نديرو مع الاخر باش تقعد بنتو. هنا نديرو لو فرomاج بلون ولا فرomاج غابي، فرomاج اللي يجيكم بنين. هنا درت 200 غرام تاع فرomاج بورسيون، ونحرك حتى نشوف الفرomاج تاعي دابا. بيان سور ندوقو على الملحه. فوالا هذه هي لا كريم وفرomاج، يجيكم لو غو تاع الفرomاج بزاف بنينه، بزاف بنينه هاد لا كريمه. فوالا ونخلي لا كريم وفرomاج تاعي تبرد. كي بردت لي لا كريم وفرomاج هي تجمد، نتوما واش ديروا تحكموا لو بغا ميكسور، تعاودوا تميكسيوها تولي شويه تلقى روحها، ومن بعد ديروها في لا بوش ادوي. فوالا هنا عندي لا بات فويتي، لا بات فويتي تاع لي سانتور. انا دوك خدمت هاد لا بات فويتي. شوفوا هاد البيتزا كوفرت تقدروا ديروها بلا بات فويتي جديده تاع لي سانتور تخدموها تمتم، ولا ديروها بلي شوت. لي شوت اللي قعدوا لكم كي تكونوا تخدموا بلا بات فويتي، طموا كامل لي شوت، ديروا دو تور، خلوا لا بات تاعكم تريح، ومن بعد حلوا لا بات تاعكم وخدموا بها لا بيتزا كوفرت. في صندوق الوصف نحط لكم لو لين تاع لا بات فويتي تاع لي سانتور. الوغ هنا لا بات فويتي نعاود نحلها، نديرو شويه فرينه سور لو بلان دو طرافاي. هنا نحلها باش نقسمها على زوج. فوالا هكذا يكفيها. هنا نقطعها على زوج، نبدا نحل لا بروميير بات اللي نديرها من التحت. انا لو بلاطو تاعي عندي 40 على 30. انا لا بات فويتي عندي كيلو، توجور فارينه باش لا بات تمشي لي. هنا شوف فوالا. انا لا بات توجور ديروها ديباسي على لو بلاطو. شوفوا ماشي هنا تقطعوا لي شوت حتى نحطوا لا دوزيام بات باش نقطعوا لي شوت على خطره.
فوالا. الوغ نحطها دو كوتي، نبدا نحل لا دوزيام بات. شوفوا نسيت باش نقول لكم لا بات، لا ديمونسيون تاع لا بات حلوها قريب 2 ملم، ما تلحقوش 2 ملم، ما ديروش بزاف خشينه باش ما تجيكمش معجنه. شوفوا كيفاش تحلوها، ما تلحقش 2 ملم باش ما تجيكمش لاباط معجنه لداخل. الوغ هنا نحط لا دوزيام بات. فوالا ونجيب البلاطو ديالي. فوالا هنا شوفوا ما تقطعوش لاباط، دخلوا مليح لاباط. هنا زيرو، شوفوا هنا في لي كوتي زيرو مليح باش لاباط الفوقانيه تلصق بلاباط التحتانيه. فوالا ونقطع على حساب لو بلاطو. شوفوا بيدي نزير هكذا، نعبزو بصبعتينا ونقطعوا لاباط. هاد لي شوت ما تعجنوهمش، طموهم، ديروا دو تور. تقدروا تستعملوهم لي فون دو تارت. لي شوت ما تعجنوهمش، هكا طويوهم وديروا دو تور وخدموا بهم لي فون دو تارت. الوغ هنا زيرو في لي كوتي، هنا في الطرف زيرو مليحه. الوغ هنا نحكم الموس، ندير على ظهر تاع الموس، ندير غير لا تخاسه، ما نقطعش، ما تقطعوش لاباط. خاطر واش تقطعوها دوكا لاباط كي تدخلوها للفوغ تعاود تكمش لكم لا بيتزا كوفرت تاعكم، تعاود تنطم. انا نديرو على 3. هنا شوفوا واش ندير. هنا عندي انا فونتي، انا نشري هادوما كافي سولوب، نشريهم نخلطهم توجور في البيت باش تمد لنا هذيك لا ضرور الشابه. نعطيكم واحد الطريقه باش البيتزا كوفرت تاعكم تنجحوا فيها، ما تعاودش تنطم لكم. فوالا وهنا نحكموا الزيتون. الوغ هنايا باش تنجح لكم لا بيتزا كوفرت، باش ما تعاودش تنطم لكم، هنا نخليها تريح واحد الساعه باش ندخلها للفوغ. الفوغ نكون شعلاتو ربع ساعه ولا نص ساعه من قبل على 190 درجه مئويه. نخليها لا بيتزا كوفرت تاعي تتنفخ، نشوفها خدات شويه تحميره في لي كوتي، تتبدل شويه لا كولور ديالها. نجبد لو بلاطو تشوفوا معايا، ونقطع ونحكم الموس ونقطع كامل وين درت لا تراس بالموسه باش لا بيتزا كوفرت تطيب لكم لداخل. فوالا دوك هكذا نخليها تريح واحد ساعه. هذه هي الطريقه تاعي اللي نستعملها دائما. لا بيتزا كوفرت كي نديرها بلا بات فويتي لازم تريح قبل ما ندخلها للفوغ. وكي نجي نجبدها باش نقطع لا بيتزا كوفرت تاعي نوريها لكم هاد ليتاب. فوالا شوفوا جازو هنايا 15 دقيقه. شوفوا لاباط كي تخلوها تريح ما تعاودش تنطم. شفتوا لو ريزولطا. دوك هنا هي سخونه سنيوه. دوك هنا وين درت لا تراس نجوز بالموس منشاره، نقطع حتى لتحت. بسم الله. قلت لكم جازت 15 دقيقه. ودوك شوفوا كي نعاود ندخلها للفوغ تاع تتنفخ. ومام طون طيب مليح في الوسطى.
فوالا دوك هكذا ندخلها للفوغ نخليها بيان تتحمر. لا بيتزا كوفرت حمروها بيان، خلوها الزيت تاخذ تحميره شويه من التحت، من بعد واش ديروا تحطوا البلاطو لتحتها وتشعلوا لها من الفوق، خلوها بيان تولي محمره. لا بات فيتي لازم تكون بيان محمره باش تجيكم بنينه. فوالا لا بيتزا كوفرت تاعنا شوفوا كيفاش تجي، خلوها بيان تتحمر باش تجيكم بنينه. الوغ نقطع تحسوا الكروستيون، تحسوا لا بات فيتي تجي بزاف روعه. تبعوا كاع لي زيتاب عطيتهم لكم تنجحوا فيها لا بيتزا كوفرت. ولا بيتزا كوفرت تاعكم قبل ما تحمروها من الفوق لازم تفيريفيو تشوفوها من التحت ولا خدات التحميره باش تحطوا البلاطو تاعكم لتحت. فوالا دوك نوريكم شوفوها، تحسوا كي تسمعوا هدايا هاد البروي، نوريكم شوفوا كي تسمعوا هاد البروي هذا شوفوا تاع تقرمش تعرفوا بلي لاباط الي ريوسيتا. وشوفوا الفيتي كيفاش يكون داخل، شوفوا ما تجيش معجنه وتجي بيان فيتيه. هاي الطبقه التحتانيه والطبقه الفوقانيه ولا كريم وفرomage. فوالا ان شاء الله تكون تبعتوني ايتاب باغ ايتاب وقلت لكم كلش. ونزيد نقول لكم واحد الحاجه، الزبده تاع الفيتاج كي تشروها جامي تخلوها برا، توجور ديروها في الفريجيدير قبل ما تجوا تخدموا بها. خرجوها من الفريجيدير واحد ساعه ومن بعد ديروا لو فيتاج تاعكم. لا مارغرين دو فيتاج لازم دائما تكون في الفريجيدير. فوالا لا بيتزا تاعنا كوفرت ان شاء الله تكون عجبتكم وتبعتوني ايتاب باغ ايتاب وديروها وتنجحوا فيها. وعطيت لكم كاع لي زاستوس باش تنجح لكم لا بيتزا كوفرت. اي كوم توجور نقول لكم ولا تحبوا جديد ديروا جيم يجيكم جديد. على بروشين.